جاء رمضان اسنج هجر. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. يا ور رب التيامنتن ننجا رب سبحانه وتعالى. يا ور ربي خيسن التيامنتن كتب عليكم الصيام صوما فردي سنرته فجرة كما كتب على الذين من قبلكم أكور ريسنين درارتي درقمتهت صوما عبادة باتن عبادة سند فجرة أكم ورد بررت عبادا دبرت يجو لعلكم تتقون أكرب صدات تنيفي صدا ربي خيسني كيداتن سنقيامة قوتو صدا چارجي أكورتن سنيف رمضان نيسن لك بيجي رجاء ربي سبحانه وتعالى. رمضان نخنيس صوما نخنيس أياما معدودات قويا واللكا وما تيمراس قفا نما قويا لكا وما خيست درقمي سينجا مقالا خيست درقمي تتقويا لكو يسان قبض مقالا ملكيلات تتقويا سيهقور مرابط مقالا يرو تتخيست يرون سن خساران قمني سنتو يسند فيجر جاء رب سبحانه وتعالى. نبين كينيا هيكا رمضان خنيك كنجان رمضان هقوقه جاء رسول صلى الله عليه وسلم هقو رمضان نسين إذا دخل رمضان هقو رمضان نسين فتحت أبواب الجنان قاف رمضان سين رب سبحانه وتعالى خبجاي ساتف جج دجي سمي برد برسيه كونين شفتي أكسمت تفججا فتحت أبواب الجنان هليل جنة سدتن تبنا مجا وغلقت أبواب النيران هلال جهنم شفا مجا وصفدت الشياطين شيطان تجلنا في ببهيتو نمر راهلان لمجا فتنان ساني أكنا ميبادا رب دور كنيف جج ربي غرغار جاء ربي سبحانه وتعالى دنديتي ساتين هدا هل كنت فجاء رسول صلى الله عليه وسلم فينادى مناد هل كان رمضان خنجفا للبات كوت للبا يا باخي الخير أقبل يا نمتج خيري برباد يا إسوان برباد أركج شوفلو ويا باغي الشر يا نمتج شري برباد لابد يا نمتج خيري برباد أقبل خوتو ولانتي برباد الجرتسن أسين سين مجيت الكنش فرب سبحانه وتعالى خيسما ملائكة دجي لتيرقى تندجي دنيا تنرى قلقلت للبتا سفت تنسقلي بافتي أمة اتهمت تنكوني دجي الراخنا هند عيلان اتبافت إرقى يا باخي الخير أقبل يا نما خيري ديمو يا نما خيري جراقة برباد يا ور جنة سينو فر يا ور خيري دنيا برباد أقبل خوتو قر جنة هلام بنمتي خوتو جي مليكا للبوت إرقمه معنا خيست مسلم توني أكوان جاني تفكات هيكا الربا وسنتهن هيكا انساني وان جامن فكات أنا قبر الجهاجا قبسن أنا خن خيري بربادسن أنا خيا ربي وان فرسن لبي برباد الجر أنا خن جي فكات ولسان حالهم يفرحون تنافر مسلم توني دنيا قوتورة تقمدي جره قمتشو رمضان سينسا قمتشو رمضان أفنيسو من جلقبو قمتشو مسلمة هني رمضان سمتشو
قمتشو ومتقوتو ربي قبراتو رنسن رمضان خيري قبون التلفو قمتشو سنقبا ولسان حالهم جتشاجر مسلم توني مرحبا يا رمضان بقدوم شهر الصيام والغفران يا رمضان بقنا قيان رفت جتشو رجرا باتنا رارمات الرب خبجات قرسا باتنا متخيسا ربي خبجاسي قدسسن عمري سانيتي نساني الدفور أفججاني جرا مرحبا يا شهر الصيام والقيام يا باتي خبجا يا باتي سومنا يا باتي أرارما في طلاب غنغيان رفتججاني جرو وشهر التوبة والغفران باتي توبة باتي أرارما وشهر الصبر والإحسان باتي صبريتي في بات أرجوما بات خيستنا مات أرجوما نعم ولملاسل رمضان كم باتي غفراناتي مت رسول خير صلى الله عليه وسلم جياخنا خيستي ولا رحمتات بنمجا جياخنا خيستي ولا رارمات رب الرابنم جياخنا خيسه لا يتكم من النيران ابد الراب لسجدشولات بنم ربي جياخنا خيسه قبروتا ابد الراب لسومس ربي قبروتا جياخنا خيسه رحمة إسام بربادا ولا بناف ربي جياخنا خيسه وانم لسوداته هند جلاس باس نعم فتحت أبواب الجنان ولا لي جنتات التبنمه جنة نجاء رسول صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان تتزين الجنان قاف رمضان دفي ولا لي جنة بنين ليس رب سبحانه وتعالى جنة تببر فمجا ملائكا جنة ولا لي هندن بنت أكا قبروني مسلم توني دنيا رت مسجد بريفت ولا لين باتي تنخيس جنن بنمي ببريف فمجا أما تخيس جنن شفاتره أكوان تكلين هور لين كيس جرات خوان تكتن دهانه ولا لين جنتا خبج خناف خبج رمضاناتي فلا لين ساهن دبنار الرهدو هور لينين رمضان خنا خيسنا ميامت قبرون ربي خن اسنيف جج ربي جنة ومسن جنة خنا خيست رمضان وج سومنوف سومنك أما خنتهن بشن نقاري كن موراف نمهدو تروهن سا تن دنيا رت دردب دي خود تجانين نمهدو تدي مججو نمهدو تو اسم براهف سفر رمضان وسو وجيا وجروه هر رمضان وجسمت شوف منابانه نموت هدوتو مسجد خنغيستي مسجد ساتي رمضان سومنوف به وسو رمضان سمت شوف به جرو وقاقوتو خيس خنتور رمضان خندور غر قبري دي مجرا نمه هدوتو رمضان خناس ختمو ربي بيخ تناف ربي سبحانه وتعالى وانقر قد سد رمضان خنا خيست ختب ربين وان قبرتش كايو قرتي برباد تشوقب وان قبرتش قلم قرتي تقلو قب وان قبرتش هرقتي اركتشوف قب ربي سبحانه وتعالى ختب ولو الرحمة رحمة اركتشو ربي ختبه افرت رحمتك كيساني فقوله ولا رحمة بني رحمة جنة التوسون ديفني أكا رحمة ندتشي رتي قدبو أكا نمني رحمة هورة ربي قلما فختب قبرو النسومنا رحمة قلمساني قرتشو قبو ولا رحمة تبنمي رحمة ركتشوف نمني شفتنو كايو رحمة ركتشو قرتشو قبو إني دكفا الرحمة إني لما فان كايو رمضان خي صومنوتف صومنا خي قلمساق النموراف والنية خايتو غفران من الله رب الرار مركتشورة أرارم رب الرار كتشورة فبات جتشو
قاف رمضان سين ربي هلا رحمة بنيه قبرتش رحمة سن كيس سين مالينا كيب بسوت التيانة ورقا كما كفرته بهو التيانة رمضان سين سومن الجر رب وهلا في سوق وفامت رمضان سين مالين الرابه قبض رمضان دفع مال سرتهم بسوق به رمضان ندفع مال الرابو فتشو قبضه قبطي ربين نمني هندي أكركتو خطب نمني شفتي أكيس قنمو خان كتب نما هند مسلم ما خان همت واخ صلاة التريستو واخ أما طاهرة دفيستو وان ولي قلت ربي صاف كتب أبوابها رحمة ولا الرحمتها بنمت جج ربي خطب ولا الرحمة أنا ما هندا فكبنمت إسا هاريا دفيفيس إسا باتي خورتوك فول ربي لابتي فيس أكا إسا فكاتت رحمة إسا فكات ربي أكبنو دور سخنا خيستو خورنن دراخنا ولا رحمة أكبنو ربي خطب نعم ولا رحمة أنا مورسمت رمضان نسينا نمني شفتي نسومنا رمضان نسينا نمني صلاة قمنسني صلاة رمضان نسينا نمني شفتي خبجا رمضان أبافت ربي تشغي ستمو وان قبروني قبطي سانيتين بهتي أنس إني رحمة بلتي آنوهن أرارم ربي سيخنورا غفران من الله ربي الرارار مركجورا قبطين جبين ملي أرجما ساتي ربنا ما قد رحمة ساتي آني رحمة النساء بلال إن رحمتي غرقت غضبي رحمة النخية رحمتك كنماتي متجا رحمة النخية دلن سوخية انجفتجا ربي خلي مال ترتيس اللالو ربي مالي فمدرن صلاتني سنقافته يوقل كله يتنفت يا إسهاري رمضان وجه سومنا مسجدت سمجو رف يا إساه وان دران التجر مع سيالك كسيرف ولا نماتي في ولا ربي يده ولا ربي السنت في النامة ولا الرحمة ربي أكام بلورة نما هندقيسي ولا انسى ركومت إن رحمتي سبقت غضبي رحمة النخية دلن سوخية انجفتجا مكتوب عنده يسبي رب الريف ميجرة تحت العرش تاقل من رحمة سن نما رحمة بربادو فله نما توبتي من منبوس نما عران فين قبل جيه نما كينان كيسة رسري مت يا رب جيه نما توبان نفتي توبان الراقب لجيه نما أرارم خرجون تري ربي أرارمان برباد جيف قل من تنيا تحت العرشي جسنجلتيس إسا برجر قل من رحمة آسن ملايكا أجج رحمة قولي فنجوني قطتمان قل من رحمة ربي هركجرة بكما سنت رحمة ربي سي خطبه تنافواس الإسلاما يرو رمضان ندف شفت ساني إسلام الناساني في الرد أرقم سيساني رمضان ساني سمت شوف مسجد قوتا إدو دران التريات شندن دين ولذلك خناف جتشا سفدت الشياطين خناف جتشا رب الشيطان هده رحمة خناف جتشا ربي إبليس هدانده متى جبينسي إبليسا هندني هداني دمه وفي رواية وسفدت مرضة الجن متى جبيسي جنوتا خنما خن خيس ببهن خن كلين سخيس ببهن خن مسجد الران مرور كاترا خن خرارة التعني شريادا ومن خراقر قدار رتاية شرياداتره ور شري بباساتره ور شري فباته ربي جي آخر قويا صدام من كان قرانيا يكاية ججو
تنافنا من سبب غرغدان قبو سبب تتقى نفسي سايوتات ملي سبب غرغدان قبو رحمة ربي ساقروا بججا إبليس هدان إليه لا رحمة تبني ولا رحمة سنيقى سنتبودا ورقا عرار ما سبر باجس لما تا رحمة فرتيت تا عرار ما سن أرقت نما ورقا عرار ما أرقتيت ورقا إبدرا ولا بجت فرتا باتي خنا خيس واني أدى خنجر قبطي سدين خنا إني قد في إجواتي ورتيت تلفات إني جل قبر راخافته ويا صدمي في التدتافت رحمة من الله رمضان رحمة من الله رمضان جتشون رحمة رب الراته أرقجشون قبطي سدراتي في دورسات خنه لأنما هندي ساف بنمت خن نفسين شفت التفرد خن مساجني هندي التقوتم خن نمني وهو في الجبان شفت التقرت رحمة من الله رب الرا رحمة أركجشورة لذلك رمضان رحمة من الله رمضان جتشور رحمة ربي جتشورة والثاني إن التيان خنت برباد دسن نما رحمة ولقبتين خرنان كان مسجدا نك قوله ولان هندي سافك بنمت شرين شفتي سراخة شفمت سبب تكو خرب الرتن لهيسن خشيطان اللي سببا قولن أبون مفيناني ددبني خنقمن أبو إبليس إنو انجفتي خنقمن تلي سما نفسي ساملي كبري لبو ساملي سمي سغي سجرت ملي ورني خرار رتايا سرورقو خنجر رحمة ربي سن أرقجو قبا تنافنا من مسجد قوتي أبتي سومنا ججو تجربة أغرسيس رمضاني سنغرسيس سن قبطين التيانو قروتي قول فاتا أكا رحمتا خناتي مت أكا قبطي رحمتاتي مت دبي ربي چمات ديمت رمضاني خيري ساچم سيفچات ديم أرجومني أكا دراخن قويا درا قويا لما فا قويا ستفاجرو علمنا ما خن دوغان قمني ددبا ديما إني دوغا قبول چمات ديما نمتچ چما ديما سنف قبطي لالما ديما قبطين التيانت رحمة من الله كتا أرارمات تدبروت التيانا كتا درا نمني شفت التقل ماوا نمني هندي من برنوتا قويا صدومي فخن مخنا باتي رمضان خجا مخنا نمني شفت التقل ماويسين فتناك كي سجرة رابط الكني كي سجرة إجان سومنو جرة غران سومنو قفامتي قران سومنو جرة قلبي سومنن فريتو غي سجرة قاف قرمات سيخن مبهد قاف ورقا رحمتا رأيتي رحمتا أركت غركتا لما فاتي سدبر سوت رفا سني سر جبا قويا خورتو كوجر قبا إرّو الفاتا قويا خورنني رحمتا خنا قبطين سدينو رحمة ومغفرة وإتك من النار رحمتك كي سبنما أرارما كي سبنما إبدرّا بلس ججو كي سبنما متدري قرقودا خناتو خنما شفتنو قبيّي متى إسا هدو إفجلا قبا قاف رحمتتي مال تاتي ملت خنجو جلجرا قاف قبطي رحمتات الرايتي أركد قاف قبطي رحمتا شنتما والجهتما والأرقد قركتا لمفا خان قبطي ساولانا مغفرة من الله أرارما أرقد شوت تدبر تقويا خلطو كوچ موجل قب قاف خرنان درا مسجد نيكتي ور رمضان سمته مسلم توتك إبل چيسو دف جلال أبت
ورخو في قرى خطاتي آنو تدبرون دندو الرمان تنا خفاتي قل ميفتي سينون قبدو رمضان نجمات ديما خنا ربي جمات ديما هلان بنم تقرى شفوت تججير مالوف قاف رمضان ني أما تقوتو بنموراف رمضان فلقته رمضان نبه وقو رمضان نبه شوف موراف لك رمضان نتمر ما ديمون بنان قدون سنقر شفادف رحمن قال لك سنسن قرا نمت تشديرته قفار قجوت ترف قويا كرتوكو دبين چمته لا رحمة الله قرا كتا أرارمات تدبرورا الرمى كرور فتيسنت الرمى شاي دراتنا الره قوت السمسجدا خدرارة هجري خيتيف نمت الراقة تاتي كرور فتا أمتك اللي سديمون تهون برباجس نمني كايون قمني منا كتبه في كتقلن بيه نياتي قراسا قوتتي به ملي مال دلقيتين ترفي مالين قلان كرور فتو نمني سنسة شمافورة أتشكوت ونسة شمافورة أتشكوت نما قنما وان دلقون قمني خمنا به خدلقان سألت التئومنت خنمني شفت التهاجم خوانن تاني في تتاتو شفتي سفوته فلوس بك فري اولا اچمان بك فري قلا اچمان بك فري بولامتي رمضاني وقت ساكرو رقبا قويان ساسقنتا قبا وان منابات يفقبده وان سنت يفقبده وان الرابهوني تيسوتيات دويتا ورقا عرارما فرته رحمة هركت جبي فتي عرار مركت شوفي أما ستفو في رمضان الرمت كرور فتا قيان درقم من طمرا خدير تديرتا تملين سنك أبتي وركتا والرفد يروتي ندبه تبنا ما سنس قياد الدمي تكايقا اتقم من النيران أبتي نولانا نجت ولتكوفمو إبدراءة بلس خنجو ربي سيفنو قافا إبدراءة بلس جتشو أرقد ولين جلت أمريتي جتشو كيس جرى مالتو سيفاف واني برباد منابه نمني وقو رمضان رفي قافا جن قافا باتين سينتي جنو أكنمتك اللينسان سينتي اللينسان من سباسومت وان مسجد قوتني فنفتي مسجد قوتومت وانا فنيفوسون بيني هفومت ددبين الرهرت بروس غيساباتي قلومت ملتا قبدا قلم قبدا رحمة فنفته رحمة نسي قرمي نفته أرارمات تيانا قد جي قد اتكم من النيران تيانا قد جي قد بكا ديم تتي ور عروز قلتو تهون برباچس الرهدو حواسني مسلمة خينا الرهدو نمني أكنما عروزا في عروز ستي قلتشوت رمضان هل كان درار راجل قبيه هنگن من سلا عروز مقفتا ونمكا جيلشا هن كرور فتنسن هن نيتنا كس قويا صدومي في مقالان هندي تكامد قويان تكو قويا لمن تو قويان صدوم منو خنداتي رمضان خليس ومنانجر تورانتنا خبروا خاراتي متي مقالان قويا تكو يسي دبره نغتيفاتو سيسينا قودي برباد منابات ربدا قبطي سرا إرتا قافا إرتا قويانا ما خنن واسي قوتون هنتوتا تنافوا ممرا كرور فتت سينو قبدا هذه رمضان جتشون كنا أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات
وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق الهدف والغايات وأزكى صلوات الله وتسليماته على صاحب الشفاعة والمقامات محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى وسنته إلى يوم الميعاد أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى وبلين كين ربها صدان ربي صداد جاء رمضان لتحقيق التقوى رمضاني قال مسر بربادو قبا وندو فيف صدا ربي سبرت مركنيسو تدوغاتيمو تاكيساتيمو تسيهاتيمو توريغمات لتحقيق التقوى ربي صداد جنسان قامنا ما سيلينا ما خيست قلبينا ما خيست مركنيسو لعلكم تتقون أكا صدا إسا مركني فتنيف دوفج ربني صداد لمن صداد رمضان خيس إفبرق برج سلان نخي يدوغمو دوغامتي رمضان خيس الدباهنم ظلم الرافقاتشون شرك الرافقاتشون رمضان خيس دوغمو دوغامتي الدبا أكت الدبهم مو شيطان نهدما نفسهم قريق عبدو هند سيقل لكست غران لولا سيقل ديس لولا دران انقم نفسهم قريق سميتن إبليس نخيستي داري بشانو باسي انغان دفو جباد دو جينسا سفجافت خيستو هنگا دراخن سفجافت قريسي هنده ميجا في ميجيران اكسم من كيسا چنفا مفججا قبسو هدو سنت وقو رمضان نجلقا بيلا وجه قبسو سنت ديبو وجه قبسو سنت دردبي وجه قبسو سنت لولا غرغرا سيسين آره هدو سيسين obsu keessatti dallansuu garagaraa seen wanti xiqqishoo fi gurguddoo hundaas si gargar hin baan sabrii miicaa micciirraan nafsetti jalqabame jechuu lubbuu fooyi waatti irra laalin jalan deemin immoo haa shukkuumamtu waan amata guutuu nama goote gaafa garaan qullate malee seeniin soomanaa sabrii namata guutuu nama keessaa haqqa qabuu hin danda'u dubbiin ilmi namaa soomana jee aada jijjiiruu miti dubbiin soomanni ibaadatun laa aada ibaadadha malee aadaa miti akkaataa soomanaa herregaan ta'a man saama ramadaana iimaanan واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أرارمني أتفرت خريف دبن سن قبطين التين الدباسا والنيات التين فتنم تسن ولما كي سجرا إيمان التقبدا يا رب التيامنتي جالكتي رقوم ستي ربي خيتي أمنتي صومنتي قبطي أرارا ماركتشوف خرابو تجرد واحتسابا هرقتي إخلاصا جتشو هرقتي وصومنتي صومني قويا خنا خيست لكا نمرت شمون قتي قبا نمني قرين الريبان قرقا صفت نمني قرين ميشالي دي قرسا خن قرقا صفت دلقا دي سيتاو حربا فتشو خنا شوفان قرقا صفت tokkommoo habakkatti taa'uun qabnu ka qonqoon teessumatti hin dhiifne ka dalaganni isaanuma ari'u ka galgalaas ummata wajji rahaa godhuun dhaqqabne sunis numa jira dubartoonnis numa jira ka yeroo rahaa yerootti hin qabne yeroo takka ibaadaa yeroo takka isin kaddamuuf kana hunda qabxiin akka isaatti kennama wahtisaaban herregaan kennama dubbiin lakka nama cimuun lakka cimuun kennama herregattee gaafa soomantee غفر له ما تقدم من ذنبه رمضان رحمة من الله
ومغفرة منه وضمان من الله للجنة وبي جنتات رمضان وبي جنتات ربي وبي ساقودو راف من تكو خاني إعلان تكو إساف نابيجر جنتات أريرو دنيا في جنة نكتك برقي وقو رمضان دفه نمني دفوف تكو ليمتي بني آدمي وقو رمضان دفه ولان جنتاني بنمتي دورسه لا جنتا باب الريان تهوغنا باب الريان تشيقب رمضان باب الريان قبا باب الريان تو رمضان خيسة جنتهن درت على فنة قبا هلان قدون ربي يرو يرو نسيف خن باب الريان تو على فنة قبا وقو رمضان ندو في باب الريان يجرى تنافو جنتا في سني في جنني ولدي هون أما ولدي هون مالتو باب الريان سنيف رفا ضمان من الله قبر الشرب الرا رحمة تركت قبر الشرب الرا رارا مركت وبير رب تهابك جنة صندق ورقا سنين نمتكو خرسك بندنده ججو ألا فنة قبدا ألا فنة قبدا سينوف رمضان جتشون جيخنا إني قبت التيانو خنكرورة خي ستي قلم ملة قرأتي تلفات چنكي تنهند خن التيسابت ألفة أرارمتكاهو قلبي لافنا رمضانات قبا قاف رحمة ركته والمرر فجو قبا رمضاني تناف جيني دنيا رتي قلبين جيرا نبده هندنا ما جيته والفرسفته ولي رحمة قود صلاة قفامتي عادا ججيرو قم نرى أكا ولي قلاتي نسنهما عادا ججيرو قم نرى صلاة قفاف مسجد رفومتي صدقاء حركة قبطني تمير حركة قبطني بشان حركة قبطني مسجد رفو اتئداد الرهدو واي خنمبرن نلوت مقالا قرقدو في بيا خبجا يقوريت نمني شفتي يرو سومنا قامسا قف صلاة في انفد نموان التفر قمن نموان التفر بتجو هندن دنيا دنده اللي هانا نياتو هانا رقو جيت نمني أكنمت وان إساقو فاقبتين رفو عاداتنا ججيرو برباچو سسومنا خيستو مساجد التيجو والمرر فتشو كيس رفا والخدمو كيس جرى رمضانات قبل ايقس بودا قبتين تمرا نور من الله إفاسي قبسي سخنب ستة دكنا الدنيا دكنو يتتنا خيسان ديمتو باتي خورتك كستين دكنو هدايا كركت نور دبدك إبسط قلبين قوي دك جيتو قجلو بربادا ترتباتري رب الراتين كملفتو إفاسي قبسي فما قلبي خيست خط جيتو خغويا خورنن درارا خورنن لمدات تندبرتو خورنن لمدا الله خورنن صدفا خطين دبرتو خورنن صدفا را هل كان قدري قبسن خنتين ملفتو ربي سي قبسيس الررا ايغلا غويا جل قبد الراجل قبا على خنان دلغا رمضان هدول ان شاء الله رمضان خنغوتو برنوتا في كتاب رغيفچو في سكوبا يرون هندي يرو قالي لا يرون تتمر تمر قد مسجد ربي اتهاتو قيستو مسجد دعوة مسجد سجنتا خم ججيرم نخي خيسا ملت دنتان تعبات يرن دنتان تعبات والله مشروع الفرد السكبة من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه خنكتي لمتاساتي ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه زقال لي والروا زقالوا لفا في الراخاي بك سفيد صلاة سفيد برنوت سفيد خسيف قف دواء قف التشاغل تنماتي في زقال نما هنده
هجو تمري قدوم في رفا في الراخاي دبين دبي أبا في أبات دبين دبي دبرت مقالان تبتتت غرغرتت مقالان تبتتين مت غرغرتت نمني بواسا سينفرون جرو نمني واتي بيرو يتلي سيكوفلا يواتي قلا ديمتي سيكوفلا باتي نمني اتجراقتي خفنا مريخ سامباني غرتي باتي خفنا نمقر باتي باجت سيقبن باتي رزقي سيختبن باتي أرارم سيختبن كيست قرخي شفدو سيفي سيقفا بك سفيدو إدو سفيدو وان سفيدو دلق ربي إنه هالاف في سودان ديتي ساتي عباد الله صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا واهب العطيات يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اجعل صيامنا صيام الصائمين واجعل قيامنا قيام القائمين واغفر ذنوبنا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله